علاش كاين الدين؟ ما عرفتش. علاش كاين الدين؟ كاينين بزاف ديال الديانات، ياك، منهم الاسلام، منهم المسيح، منهم اليهوديه، لكن بالنسبة لنا حنايا تزادينا لقينا ريوسنا في الديانة الاسلاميه. علاش كاين الدين؟ في الحقيقة الدين جا باش ينظم العلاقة ديالنا بين الأسرة. علاش كاين الدين؟ الدين بحال سيدي ربي عطانا واحد le système اللي يمشي عليه حياتنا كاملة باش تمشي مقاده، نصليو صلاتنا في الوقت حيت مزيانه لينا، كيفاش ننظموا علاقتنا مع الناس، كيفاش ننظموا علاقتنا مع راسنا. انا في نظري هذا هو علاش كاين الدين زعما، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. علاش كاين الدين؟ علاش كاين انت؟ علاش كاين الدين؟ اولا الدين كاين اخي باش يوجه بنادم، حيت بنادم دابا كما كتقول دابا على حساب بحال شي سيارة مثلا، الا ما كانوش قوانين راه ما غاديش تنضبط. ديك الدين تيضبط الانسان، بلا دين ما غاديش تكون بحال في الغاب. علاش كاين الدين؟ نهار غتعرف راسك علاش كاين انت، ما تعرف علاش كاين الدين. الدين صعيب، حنا ما عديناش. اي واحد في كون ما كديش المهمة ديالو. À savoir quoi خلاو نصارى c'est pas le top du monde. الله عطانا اي حاجه، ما قبطناش الدين ديالنا حنايا. اليهود قبطوا الدين ديالهم، حنا وتقول ما قبطناش. علاش بالضبط في رمضان كل شيء المسلم الا حنا واحد النص، من بعد رمضان كل شيء الجلاب والقوالب.